اذا كنتي دايخ في حياتك وما عارفش منين تبدا، سمعني مزيان حتى الاخر، حيت هذا الفيديو ليك. غنعطيك المراحل بالضبط اللي غتتبع. اول نقطة هي تجلس مع راسك وتسول راسك دوك الاسئلة الصعاب اللي حياتك كاملة وانت كتجنبهم. شنو باغي ندير في حياتي؟ شنو الاخطاء اللي درت حتى لدابا؟ شنو الحوايج اللي المستوى ديالي فيهم مزيان، وشنو الحوايج اللي المستوى ديالي فيهم ما مزيانش؟ ثاني حاجة، تجاوب بكل صراحة على هاد الاسئلة وتفكر، راه الا كذبتي على راسك غير غتزيد تضيع واحد العام ولا عامين اخرى من حياتك. ثالث نقطة، قاد خطه شنو غدير في العام اللي جاي، والخطوات بالضبط اللي غتعاونك تطور راسك وتقرب للقدرة ديال انك تولي عايش ديك الحياة اللي باغي بالضبط. هادشي يقدر يبان لك ساهل في الهضرة، ولكن في التطبيق راه صعيب بزاف ويقدر ياخذ معاك حتى لشهر او اكثر ديال التخطيط. اعطي لكل خطوة حقها، وتقدر تاخذ ال planner ديال الازدهار اللي يقدر يعاونك في التخطيط لاهدافك، اللي غتلقى الرابط ديالو في stories. شارك هذا الفيديو في story ديالك باش فاش يفكرك فيه انستغرام العام الجاي تشوف راسك بالضبط فين كنتي وفين وصلتي.